علينا إحضار حوض السمك والمنزل المائي. حسناً أندري، سأذهب لإحضار المنزل. تسرع. حسناً. ماما، لا تقلقي، ستكونين بخير. أدري، أحتاج حلوى. حسناً، لن أتأخر. حسناً، بهذا المنزل يمكننا بسهولة ملء حوض السمك. أسرع. لا، سأعود على الفور. نحن بحاجة لشيء حلو المذاق لحورية البحر. لا، لنرى ماذا لدينا هنا. لدينا بعض العصير. هناك شيء عديدا من المشروبات، كوكاكولا وفانتا، لنقوم بإعطائها. هيا، ها نحن ذا. أندري، حسناً. هيا، عليك مساعدتي. علينا أن نجد مكانا به ظل مناسب لنضع به حوض السمك. هيا، عليك مساعدتي. أسرع. أعتقد هذا المكان مناسب. حسناً. سأعطي لا العصير. هيا. لا. أدري. أشعر بالتحسن. هل تشعري بالتحسن؟ أجل. لكني أحتاج ملء الحوض بالملح. ساعدي أباك. حسناً، سنعود حالاً. حسناً، علي إنزال هذا. أندري، أنا بحاجة لمساعدتك. حسناً بابا، آتية، سننجح. ادفعي من هنا. أحتاج المزيد. ادفعي يا أندري، ادفعي. هيا. نجحنا. لقد نجحنا، علينا فقط تحريكه قليلا. ساعديني أندري. حسناً، أنا قادمة، سأساعدك. حسناً، أعتقد أن هذه الخطة ستنجح. حسناً أندري، الآن علينا فقط ملئه بالماء. أحضر الماء وأحضر الملح. حسناً. لنجد بعض الملح لنضعه بالحوض. حسناً، الآن لدينا الماء. لا يوجد ملح. لا، هذه سكاكين. هذه سكاكين أيضا. هذه هي الأطباق. هذه غسالة الصحون. أعتقد بدأت أتحسن بعض الشيء. أين يمكن أن أجد الملح؟ أندري، هل وجدت الملح؟ لازلت أبحث. أنا بحاجة إلى دلو. الدلو بالمسبح. ماذا؟ بحمام السباحة؟ لا، ماي. لقد نفذ منا الماء. نفذ الماء. ما المشكلة أندري؟ لا ملح. في هذه الحالة أولا سنقوم بملء الحوض بالماء، وبعدها سنذهب للسوبر ماركت. ساعدوني، أحتاج ماء مالح. لا تقلقي، لا، سنقوم بملء الحوض بالماء والملح. حسنا، هيا أندري. أسرع رجاء. حسنا أندري، سنقوم بملء الحوض قريبا. أندري، لا توقفي.
أنا متعبة. هل أنت بخير لالا؟ أجل، لكني بحاجة لملئه سريعا. حسناً، نحن على وشك ذلك، عليك فقط أن تهدئي. حسناً. بابا، سأحضر الماء. حسناً. هيا بنا. أدري. نعم لالا. أشعر بالملل هنا. لالا قادمة لك. لم تأخرت أندري؟ لالا لنسبح معا. أجل، فلنسبح. رائع. أنا في طريقي إليك. لقد كان هذا مرحا للغاية. أجل، لقد أتتني فكرة. ماذا؟ هيا. أندري، أين ذهبت تلك الفتاة؟ أندري! أدري ماذا تفعلي. حسن، سأساعدك. أي ما الغرض منه أدري؟ تعتقدي أستطيع القفز لهذا؟ أحتاج مساعدتك. هيا حسن. أي ضعي الذيل هنا. هيا ساعديني. تعلمين، يجب أن تساعدي أباك. أنت محقة، سأساعدك. أندري، لقد أوشكت على الانتهاء. أندري هيا، لقد امتلأ الحوض. علينا إحضار الحورية هنا. هل يمكنني الدخول؟ بالطبع أندري، ولكن علينا إحضار حورية البحر أولا. معك حق. هيا حسن، علينا وضعها في القفص. أندري ساعديني. نحن بخير الآن. هيا. كيف حالك؟ أجل، هل تشعرين بتحسن؟ ماذا عنك يا أندري؟ أجل. حسناً، إنها تمطر. هيا ادخلي هنا أندري. هل نجح الأمر؟ سأغطس الآن. حسناً. نجحنا. انظري أندري، لقد نجحنا. لا تبدو سعيدة للغاية. أنا سعيدة حقا. لالا، هل ستستمرين بالعيش في الحوض للأبد؟ بالطبع لا أدري، لكن حاليا سيساعدني بالتحسن. ماذا عند التخلص من الذيل؟ عندها أعود لطبيعتي. لا أستطيع الانتظار. انظر، لالا تبدو سمكة بالماء. إنه ممتع. هل يمكنني الدخول رجاء؟ هيا. سأساعدك بالدخول. هيا لنضعك بالداخل. يوهو. 1 2 و3. محتالة. هذا الماء بارد جدا. حسناً، أعتقد أن هذا الملح يكفي. لا أندري، لقد أحضرت الملح. واو. خذي ضعيه بالماء. هيا ضعي الملح رجاء. ها نحن لالا. هيا. نجحنا. نعم. أجل. أندري، الآن لدينا ماء مالح. حورية البحر بخير الآن. أجل. لكن ماذا إن جاء ذلك السيد الشرير مرة أخرى؟ لا تقلقي لالا، سنتأكد من عدم حدوث هذا مرة أخرى. أليس كذلك أندري؟ أجل. حسناً، لا تنسوا تسجيل الإعجاب واشتركوا بالقناة واكتبوا كيف أتخلص من ذيلي هذا. إلى اللقاء أحبائي. إلى مع اللقاء. السلامة.